هالفيديو رح يكون طويل. حضروا النتورك اللي عملناه بالبارت 0 وبس تصيروا ريدي كملوا معي. الراوتينج تيبل يلي فيكم تشوفوها من خلال كوماند show IP route فيها كل النون نتورك ادريسز، يعني هالادريس وصلوا على التابل بطريقتين، يا هن دايركتلي كونكتد او تعلمها الراوتر، وفي كمان طريقتين في الراوتر يتعلم فيها، يا من خلال static routes configuré من النتورك ادمنستريتور او بطريقه ديناميك من خلال الراوتينج بروتوكولز. هلا اذا بدكم تعرفوا شو صار وشو عم بيصير فيكم تستعملوا كوماند debug IP routing، بتشوفوا بالتفاصيل شو عم بيصير انتم عم بتزيدوا او انتم عم بتشيلوا الراوتس. بس بدكم تغيروا IP address لانترفيس معينه، طفوها using shutdown command، شيلوا الاي بي ادرس اللي ديجا موجوده وهيك بتروح الراوت من الراوتينج تيبل. رجعوا زيدوا اي بي ادرس جديده واعملوا enable للانترفيس. ملاحظه مهمه، الكوماند debug all مهمه صحيح، بس لازم تستعمل بحذر. هالكوماند كتير مفيده وقت نكون عم نعمل ترابل شوتينج او configuration على الراوتر، بس بتقدر تاثر على البرفورمانس تبع الروتر والاوبريشنز تبعه. هالكوماند بتستهلك برسنتج كبير من السي بي يو والميموري، كرمال هيك استعملوها لوقت صغير ودغري اعملوا لها ديزيبل وقت تبطلوا بحاجه لها. فيكم مثل ما حكيت قبل تستعملوا show IP interface brief تو ترابل شوت الستاتسز تبع الانترفيسز. قبل ما اختم هالبارت لازم تنتبهوا انه الراوتر وقت تعملوا له كونفيجراسيون للانترفيس تبعه، الراوتينج تيبل رح يكون فيها بس الدايركتلي كونكتد نتوركس عليها، بس ما عندها غير راوتس، يعني بس الدايركتلي كونكتد نتوركس بيقدر يوصل لهم. يعني ار1 ما بيعرف يوصل على بي سي 2، مشان هيك بينج من بي سي 1 على بي سي 2 ما بيمشي، بس بينج من بي سي 1 على انترفيس بالراوتر 1 بتمشي. كيف بدنا نحل هالمشكلة ونوصل للريموت نتوركس؟ رح نشوف بهالابيزود وحدة من السوليوشنز، بس لاقونا بالبارت 7 قبل لنحكي عن السي دي بي.